هل الضمير هو صوت الله؟ ليس الضمير هو صوت الله، لأن الضمير كثيرا ما يخطئ وصوت الله لا يخطئ. وأكبر دليل على هذا قول السيد المسيح لتلاميذه: تأتي ساعة يظن فيها كل من يقتلكم إنه يقدم خدمة لله. وطبعا هذا الضمير الذي يرى في قتل التلاميذ خدمة لله لا يمكن إطلاقا أن يكون هو صوت الله، وأمثال هذا كثير. الضمير قد يكون ضيقا موسوسا يظن الخطية حيث لا توجد خطية، أو يكبر من قيمة الخطية فوق حقيقتها. وقد يكون الضمير واسع يسمح بأشياء كتيرة خاطئة ويبررها. وكلا النوعين لا يمكن أن يكون صوت الله. إن الذي يقتل انتقاما لمقتل أخيه أو أبيه وضميره يتعبه، هذا لا يمكن أن يكون ضميره صوت الله. وبالمثل الذي يقتل أخته إذا زنت لكي يطهر سمعة الأسرة، لا يمكن أن يكون الذي دعاه إلى القتل هو صوت الله. بعض الناس يخلطون بين الضمير والروح القدس. صوت الله في الإنسان هو صوت روح الله العامل فيه، وهذا لا يمكن أن يخطأ. أما الضمير فيمكن أن يخطأ. وكثيرا ما يتحمس الإنسان لعمل شيء وضميره يتعبه إن لم يعمله، بينما يكون روح الله غير راضي عن هذا العمل. وكثيرا ما يتغير ضمير الإنسان بالتعليم والتوجيه، فيرى اليوم حرام ما كان يراه بالأمس حلالا، نتيجة لجهله أو سوء فهمه. فلو كان الضمير هو صوت الله، هل يعقل أن يتغير في حكمة اليوم عن الأمس؟ أن تغير الضمير دليل على أنه ليس صوت الله. إنسان يدعو ضميره باسم الرحمة والشفقة أن يغشش طالبا في الامتحان يبكي وهو معرض للرسوب، أو باسم الرحمة والشفقة ضمير طبيب يدعو إلى كتابة شهادة مرضية لإنسان غير مريض ثم يقتنع بالتوجيه فيما بعد إن هذا خطأ، فلا يوافق ضميره عليه في المستقبل. فكيف يكون الضمير صوت الله في الإنسان وهو يدعو أحيانا إلى شيء وأحيانا آخر إلى ضده؟ أو إنسان يحكم ضميره يطيع أبا أو مرشدا روحيا حتى في الخطأ، ثم يفهم الطاعة على السابقة التي كسر فيها وصية الله. إن الضمير هو صوت وضعه الله في الإنسان يدعوه إلى الخير ويبكته على الشر، ولكنه ليس صوت الله. وبالمثل وضع الله في الإنسان عقلا يدعوه إلى الخير، وجعل الإنسان روحا تشتهي ضد الجسد، ومع ذلك كثيرا ما يخطئ العقل وكثيرا ما تخطئ الروح. كلاهما من الله، ولكنهما ليس عقلا الله ولا روح الله. كذلك الضمير هو صوت وضع الله، ولكنه ليس صوت الله. صوت الله في الإنسان هو روح الله العامل فيه.